وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. النهارده كده يا حبايب قلبي ايه، هنعمل مع بعض كده لحمة الراس. انا كنت جايبه راسها هي حبايبي زي ما انتم شايفينها كده، والراجل قطعها لي كده. هي راس مش كبيره، راس صغيره، والراجل قطعها لي نصين كده. بقى ايه، هقطعها كده واسلقها، وبعد ما تستوي يعني عشان اشيل بقى منها العظم واشيل منها الحاجات ديت. ده اللسان اهو ده اللسان اهوت، هو قطعه نصين، نص في الجنب ده ونص في الجنب ده. فانا هسويها بقى كده يا حبايبي، وهقطعها كده ايه، بس هغسلها الاول، ولو فيها حاجه من بره كده حتة شعر ولا حاجه، ولا فيها اي حاجه كده هنضفها. هي اصلا بيضه وزي ما انتوا شفتها كده زي الفل كده. انا هحطها كده ايه، هسقطها بقى في الحله. بس المقطع ده مش عارفه متصورش ليه. جبت حله كده فيها ميه سخنه، الميه غليت طبعا، وحطيت فيها بصلايه وطماطمايه وجزرايه وورقتين لورا وورق بتاع ده وفلفل اسود، وحطيت فيه الراس بتاعتنا بقى تستوي، وحطيت فيها الراس بتاعتنا تستوي بقى. وما تستوي يا حبايبي ايه، هشيل بقى منها العظم كده واقطعها حتت ايه زي ما انتوا هتشوفوها معايا بقى دلوقتي. هنعمل بقى شويه فته كده. جبت راس توم كده قشرتها، وجبت عليها قرنين فلفل حامي وفرمتها كده في الكب. يعني جبت التوم والفلفل الحامي فرمتهم على بعضهم كده في الكبه، ولا اما تدقي التوم لا اما تفرميه في الكب. انما اما يتخرط ما بيبقاش يطلع ريحه زي ولا طعم زي لما يكون انت دقاه. فانا فرمته بقى كده في الكبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. النهارده كده يا حبايبي بايه، وقمت جايه ايه، جبت التوم ودقيته وعملته فرمته كده في الكب على قرنين فلفل حامي. وبعدين ايه، حطيت معلقتين سمنه كبار كده. الفته كتر لها السمنه علشان ايه، تبقى الفته حلوه كده معاكي. فانا حطيت بقى معلقتين سمنه كبار كده، وحطيت عليهم التوم بتاعنا والفلفل، وتاني اقلب فيه كده ايه لحد ما يحمر معايا. انا مش عايزاه يبقى احمر قوي، انا عايزاه يبقى احمر كده فاتح، مش يعني تدبلي التوميه كده بالفلفل، ما تحمرهاش قوي عشان ايه، ما تبقاش باينه في الصلصه اللي هي فيها حتت محروق. زي ما انتم شايفين كده حبايبي، ده اللون اللي انا عايزاه بقى كده. خلاص بقى ايه، مش عايزاه يحمر اكتر من كده. جبت بقى الخل وحطيت عليه شويه خل اهو بيغلي كده بالخل بالفلفل بالثوم. هجيب بقى القطه بتاعتنا كده، كنت ضربتها في الخلاط، هجيبها بقى ايه، اكبها كده على التومه بتاعتنا. احط لها بقى الملح بتاعنا. انا مش هحط شطه طبعا، انا هحط لها ملح. واحط لها، انا جايبه توابل كده فرمها على بعضها، جايبه بلح جوز الطيبه وفلفل اسود وبهارات وورق رورة وحاجات من اللي هي بتاعت التوابل دي، وفرمه كل الحاجات دي كلها على بعضها، وحطها كده ببترميل لوحدها. بحتاجها لاكلات مخصصه يعني. اهي يا حبايبي زي ما انتم شايفينها كده اهي، ده اللون بتاعها. بلح جوز الطيب وورق رورة وحبهان وقرنفل، حاجات من اللي هي اللي دي كلها، وفرمها كلها على بعضها كده. حطيت بقى ايه على الصلصه بتاعت الفته معلقه حلوه كده. طبعا الفته هتعوز سلطه خضراء بتاعتنا ديت. هخرط كده بقى ايه خياره، جبت خيار وجبت جزر وجبت طماطم وجبت بصلايه، ومعايا طبعا شويه خضار. هنعمل بقى ايه سلطه خضراء كده يا حبايبي عشان تبقى مع الفته. هنعمل بقى شويه سلطه كده جنب ايه، جنب الفته بتاعتنا. وطبعا اللحمه بتاعتنا بتنسلق. بس وكان نفسي والله اصور لكم المقطع ده، بس مش عارفه هو اتصور، بس جيت اشوفه لقيت مسح مني، مش عارفه ما اتصورش ولا ما اتصورش، مش عارفه. اللي هي الفراخ بتاعت اللحمه، وانا بحطها في الحله عشان تنسلق. هي بقى كده كانت على البوتاجاز كده بقى بتستوي معايا، فانا قلت اجهز حاجتي بقى كده ايه وهي على البوتاجاز كده. عملت شويه السلطه، وعملت الفته اللي بتاعت الصلصه بتاعت الفته. واللحمه بقى اما تستوي يا حبيبي، انا بجيبها كده كلها ببعضها كده، بشيلها بقوم جايباها واغسلها كده وانضفها. ايه يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده، هي بقت زي الفل اهي. وبعد ما اسلقها بقى كده احط لها التوابل بتاعتها كلها،
وبعدين اروح بقى مطلعاها واقطعها بقى، اشيل العظم منها كلها واقطعها حتت زي ما انتوا شايفينها كده. واللي هناك ده اللسان، اللي هي الحته الكبيره شوكه بعضها، ده اللسان طلعته من ناحيته ومن ناحيته، هما حتتين كبار كده سبتهم ببعضهم. واحط عليها معلقه صلصه كده واحطها في الفرن، تاخد تشويحه كده بالتومه. دي صلصه اللي هي بتاعت الفته برضو، فيها توم وفيها شطه وحلوه يعني. تحطها في الفرن كده، هتاخد تشويحه بقى. ريحه الصلصه بتاعت الفته هتبقى في قلب اللحمه. قطعت بقى يا حبايبي العيش بتاعنا اهوت، وحطيت له كده الشوربه بتاعته. واجيب بقى الرز احطه عليها. انا ما بكترش الشوربه، هما شويه الشوربه كده. العيش ده كنت محمصاه وكنت ركناه، بس ما كنتش محمصاه متحمر قوي يعني، لا كنت مشوحه كده. هجيب بقى الرز بتاعي كده واحطه. بص بقيت اجيب اللي هي الصلصه ديت، السمنه اللي هي كانت على وش الشوربه، كانت على وش الشوربه بتاعت الممبار. اهي حبايبي، بصوا عامله ازاي سمينه خالص. بقيت اجيبها كده الوش اللي هو بتاع الشوربه بتاع الممبار كده. كنت عامله برضو شويه ممبار بس ما صورتهمش بقى، جبتهم كده وحطيتهم على وش العيش. وبعدين هحط الرز بقى واحط الصلصه. ما تنسوش يا حبايبي تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. بقيت اجيب بقى اللي هو السمين اللي على وش الشوربه بتاعه الممبار كده، وبقيت احطها فين، احطها على وش العيش بتاعنا. وجبت بقى تجيبي بقى كميه رز حلوه كده، وتروحي جايه حطها على العيش، تفرشها كده على العيش. هي كميه رز كده تكون كويسه معاكي. كنت عامله شويه الرز دولت بالشوربه، كنت عاملاهم بشوربه. كان عندي شوربه بتاعت فراخ، كنت عيناها وعملت بقى شويه الرز دول. هتحطي بقى شويه رز كده، تكتري في الرز وتحطيه كده تفرشيه على وش الصينيه. وانا عامله صلصه كتير، هاخد برضو شويه صلصه احطهم كده على وش الصينيه، واخلي برضو صلصه في طبق لو حد يحتاج منها. يعني لو حد هو بياكل كده وقلب الفته كده ببعضها وعايز معلقه صلصه ولا حاجه، انا بحط الصلصه الباقيه في طبق كده. لو حد عايز يحتاج منها يعني يحطه قدامه وهو بياكل ياخد، مش عايزين خلاص هو الطبق محطوط اللي عايز يعني. وكده كده انا بحط صلصه بس انا ما بكترش قوي برضو على العيش، على الفته بتاعتنا يعني. هتحطي بقى الرز كده وتفرشيه كلته كده بالمعلقه على وش الصينيه. وبعدين هتجيبي بقى صلصه، عايزه تحطي على الصينيه، على وش الصينيه على الرز كله صلصه حطي، عايزه تحطي كده تخططي كده يعني، تحطي يعني بتبقى شكل. والصلصه الباقيه تحطيها في طبق كده جنبه، واللي بيجي ياكل لو حد عايز معلقه صلصه ولا حاجه يحطها قدامه ياكل، مش مشكله يعني. اهو يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كده. وبصراحه شويه فته زي العسل. والسمين اللي انا بقيت اشيله دوت بالكبش واحطه على الوش العيش بتاعنا ده برضو ادها طعم اكتر يعني، مطعمها اكتر. اهي يا حبايبي دي صينيه الفته بتاعتنا اهيت. وكنت طلعت بقى اللحمه كده من الفرن، وعملت شويه السلطه دوت، شويه سلطه خضرا كده. ودي اللحمه بتاعتنا يا حبايبي كده طلعتها من الفرن اهيت. قولوا ايه رايكم بقى في الجمال بتاعنا دوت. بصراحه اكله جميله جميله جميله، احنا يعني وعيالي بيحبوها بصراحه يعني. في ناس ما بيحبوش الاكله دي ويقولك لا ما بحبش الحاجات دي ومش عارفه ايه، لا احنا بنحبها بصراحه يعني. كنت جايبه بقى شويه ممبار كده حشيتهم بس ما صورتهمش برضو. والفته والسلطه واللحمه بتاعتنا دي قطعتها بقى. بمسك اللحمه بعد ما تستوي اشيل منها العظم كله خالص، واقعد اقطعها بالسكينه كده حتت زي ما انتوا شايفينها كده. اهي يا حبيبي زي ما انتوا شايفينها كده بقطعها حتت حتت كده. ودي اللسان اهو، الحتتين الكبار اللي جنب بعض دول سبتهم زي ما هما. انا بقشر اللسان طبعا، بشيل القشر بتاعه عشان اللي ياكل على طول. اهو بقشره مقشره ومخليه اهوت اهو يا حبايبي. والحته التانية تحت الصينيه بتاعت السلطه، النص التاني يعني، عشان هو كان قطع لي الراس نصين كده، نص جه في الناحيه دي ونص جه في الناحيه دي. وامسكها بقى كلها اشيل منها العظم واقطعها حتت حتت كده
زي ما انتم شايفينها كده، واحطها في صينيه، احطها في الفرن بقى تاخد تشويحه بمعلقه صلصه بتاعه الفته كده، وارش عليها شويه خضار. وبالهنا والشفا اللي ياكل، وبالهنا والشفا اللي يشوف. ويا رب اكلنا النهارده يعجبكم.